بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا عنا رسول الله صلى الله عليه وآله. السلام عليك يا خير الشهداء. السلام عليك يا أسد الله وأسد رسوله. أشهد أنك قد جاهدت في الله عز وجل وجدت بنفسك ونسحت رسول الله صلى الله عليه وآله، وكنت فيما عند الله سبحانه راغبا بأبي أنت وأمي. أتيتك متقربا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله، بذلك راغبا إليك في الشفاعة، أبتغي بزيارتك خلاص نفسي، متعوذا بك من النار استحق مثلي بما جنيت على نفسي، هاربا من ذنوبي التي احتطبتها على ظهري، فزعا إليك رجاء رحمة ربي. أتيتك من شقة بعيدة طالبا فكاك رقبتي من النار، وقد أوقرت ظهري ذنوبي، وأتيت ما أسخط ربي، ولم أجد أحدا أفزع إليه خيرا لي منكم أهل بيت الرحمة، فكن لي شفيعا يوم فقري وحاجتي، فقد سرت إليك محزونا وأتيتك مكروبا، وسكبت أبوتي عندك باكيا، وسرت إليك مفردا، وأنت ممن أمرني الله بصلتي وحثني على بري ودلني على فضلي وهداني لحبي ورغبني في الغفادة إليه وألهمني طلب الحوائج عنده
أنتم أهل بيت لا يشقى من تولاكم ولا يخيب من أتاكم ولا يخسر من يهواكم ولا يسعد من عاداكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.